أنا مثلك نسيم. بتعرفي شو يعني؟ بتعرفي الشعور إنك تشوفي حياتك عم تنهار قدامك؟ صعب الرجعة للماضي، بتلاقي اشياء بتنطرك. عم فكرك انه انا يلي ما تركتك وقتها هي برمت لك ظهرها ومشيت. مفكر انك نسيها، بتلاقي حالك فيها ما كنت عنها راضي. صعب الرجعة للماضي، صعب الرجعة للماضي. بلد دراما نسيم، نسترجع ذكريات حلوة. العودة يوميا خلال شهر رمضان المبارك 9:30 إلى 5 المساء على LBCI. انت بتعرف انك واحد حيوان.